يا آل طه، يا آل طه لنا في حيكم قمر، يا آل بيت النبي لنا في حيكم قمر له الحصى ناطق، والبدر منقسم. طه البشير وله أسماء أربعة: محمد، أحمد، هاد، ومعتصم. وله على خدي وجنتيه أربعة: الورد، والياسمين، ثم الآس والعلم. وأنطقت لرسول الله أربعة: الضب، والظبي، ثم الثعبان، والصنم. وآمنت برسول الله أربعة: الإنس، والجن، ثم العرب، والعجم. وصلى عليه وصلى على خير خلق الله أربعة: العرش، والكرسي، ثم اللوح والقلم. ولولاه ما كان في الدنيا أربعة: لا حج، ولا منى، ولا زمزم، ولا حرم.